فينا نكون بنعمل جدية. جدي. بلا بلا بنعمل جدية، نحن فينا نكون جدية، نحن الثلاثة فينا نكون جدية. صح. كيف؟ هيك guys. يلا تعالوا تفضلوا يا شباب. okay اليوم بدنا نخبركم اول شيء sweet hot potato. معكم اول شيء معكم فيولات اللي هي فوفو، معكم روكسان اللي هي روكسي، روكسا. ومعكم روكسا اثنيناتهم اثنيناتهم، ومعكم نور اللي هي نورازي. نورازي. تفضلي. اليوم بدنا نحكي بموضوع جد. هلا نحن sorry كنت عم فكر بشيء من يومين، انه شو الحلو جدية نحن، انه شو الشيء اللي كثير حلو بحياتنا نحن as performers، okay، as dancers performers، وشو الشيء المش حلو. هلا انا حقول رايي بعدين انتم قولوا رايكم، okay، او قولوا اذا بتوافقوني. okay. الشيء الحلو انه the feeling that we get on stage، انه ما في شيء ثاني بيعطيكم اياه، يعني تحسوا حالكم خلص طايرين فوق الغيوم، great feeling. بس شو الشيء البشع؟ انه بنرجع بدنا نكمل حياتنا عادي. كيف؟ ايه، انه كيف؟ انه كيف؟ انه انا امبارح كان في 12000 شخص عم يحضروا ويزقفوا وهيك، وادرينالين وصريخ و music ولبس وروح وتعوا. ايه، وبعدين اليوم بدي اوعى روح قول ل receptionist بال gym bonjour وما تجاوبني. كيف؟ كيف بدي اوعى اتخانق مع خيي لانه ما بعرف. حياتكم سخيفة. ايه سخيفة. وهزت لبنان. ايه. طب احكوا انتم رايكم. انا رايي مثل رايك. ايه، رايي على رايك. رايي على روكسان هيك، هذا اول راي. انا بقول لانه ممنوع تستعمل تليفونك انتوا عن جد. حبيتك يا تيك توك، حبيتك يا تيك توك. طب فيي اعمل review عن روكسان؟ ما بتنطق، شيلوها من حياتي. ما فيك، ما هي المشكلة، ما فيك. okay انا بدي اقول شغله عن الموضوع، ما بدي اكون جدية او ايه عم بلا عن جد. خلص ما بقى بدي احكي. خلص كده. لا خلص لا بدي ما فل. تزعلي. لا لا بدي فل. لا بسرعة. انا بقول شغله، sorry نور، انه حياتنا كثير حلوة. ايه عن جد، بنحب كل حدا بيجي بيحضرنا. وما عندكم فكرة قد ايه بننبسط. ما تبلشي دعاية. لا لا عن جد، بس عن جد. وميرسي لكوكي. يعني بتعبوها كثير، هاي هي الفكرة. ايه عن جد كثير بنكون مبسوطين، وكثير weird عن جد، معك حق بيت، كثير weird انه كيف بنكون كثير ادرينالين و100 شغله براسنا وعالم وهيك، وفجأة نهار انه بدك توعي.